مساء الخير عليكم اهل اليوتيوب. جيت في هذا الفيديو نجاوب على une vidéo دارتها لاله كاهنه، سمعتها اليوم الصباح. قالت لك اللي لاحظت من كانت تروح للبلاد باللي النساء اللي عندهم ديبلوم، اللي زعما يكونوا قاريين و diplômées، ما يسيبوش الراجل facilement باش يتزوجوا. Enfin généralement قالت لك ماشي مزوجين، عندها soit diplôme soit راجل، ما عندهاش للزوج في رحبه. قالت لك donc c'est quoi le problème؟ بالك زعما الرجال تاع الجزائر يكرفوا النساء اللي عندهم ديبلوم ولا حاجة كيما هكا. Bon، قاعد نخمم انا من الصباح في هذه المشكله. باش نجي sincère معاكم، انا واحد من الناس je m'en fous diplôme تاع مرا. لو كان نكون مع مرا je m'en fous diplôme اللي عندها. Je veux dire diplôme ما غادي، اللي عندها ديبلوم ما غاديش يزيدها في القيمة تاعها، واللي ما عندهاش ما غاديش يحط لها من القيمة تاعها. Je m'intéresse ال diplôme تاع مرا لو كان نبغي نخدمها، لو كان نكون مثلا عندي une entreprise ولا حاجة وخاصني واحد يكون عنده خبره ولا عنده expérience ولا عنده قرايه في un domaine معين اللي نسحقه في هذيك l'entreprise، نجم نشوف ال CV تاع المراة ونشوف شتا هي la formation اللي عندها ولا حاجة كيما هكا. بصح باش تتزوج مع مراة وتدخل في l'équation اللي عندها ديبلوم ولا لا، تبان لي انا شوية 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 زعما بعيده. Alors كاين une autre manière باش نشوفوا le problème quand même، ماشي غير كيما هكا. حنا عندنا في البلاد الراجل des fois تكون عنده pression باش يتزوج. Des fois la pression هذيك عنده soit راها في راسه، راه دايرها روحها هو، ولا عنده pression جاية من la famille، جاية من l'environnement، من المجتمع بصفة عامه. يقول انت يا راه قدنا هكا وما تزوجش، راه ليك شحال ما تزوجش. Donc مين يضغطوا عليه des fois يبغي يتزوج. هذا النوع تاع ال mariage اللي كاين منه بزاف في الجزائر، الشيء اللي قلاه المراة كي دايرة اللي قلاه باش تدخل في هذا ال mariage. عامة اذا مراة كيما نقولوا حنايا تاع دار، يعني مراة تاع دار ça veut dire quoi؟ مراة تاع دار ça signifie السيد راه باغي يتزوج باش يدير الدار، ça signifie باش يدير الدراري، ça signifie يزوج اليوم، 9 شهور من بعد يزيد ال bébé الاول، 18 من بعد يزيد ال bébé الزوج، ومن بعد نشوفوا يديروا زعما ما تيسر. ولا puisque الدراري خدمة à part entière et puisque la femme ملي غادي يزوج معاها، نجم نقولوا لو كان نهضروا على les serveurs، نجم نقولوا le uptime تاعها راه نقولوا بالك 10% ولا. Ça signifie غادي في les 5 premières années اللي غادي يزوج معاها غادي تفوت، on va dire غادي تفوت 90% تاع الوقت تاعها وهي بالكرش، وهي تدق وترق وتتقيا في الباسينات ولا مشرعة كرعيها في les cliniques تاع ام عائشه، راك فاهم؟ Donc ce qui fait que هاد المراة ينجم يكون عندها ديبلوم، ماشي ما يجبش يكون عندها ديبلوم، ينجم يكون عندها ديبلوم، ماشي هكا. ماني جايك بشويه، بصح نفهم باللي en général المراة اللي تقرا، surtout المراة اللي دير قرايه، surtout المراة اللي دير قرايه صعيبه، c'est qu'en général باش تخدم، باش دير une carrière. كاين la femme اللي vraiment ولا الراجل، c'est pas important، اللي orienté في une carrière تاعه، يقول لك نبغي ندير ديك الحاجة وديك الحاجة، ويبدا يخدم يتعب عليها بنادم. هذيك المراة بالك ضربت 8 ولا 10 ولا باش دات ديبلوم، ومن بعد دخلت تخدم في ال niveau التحتاني كاع، ومن بعد طلعت وكل شيء. Alors هذيك المراة il est très difficile باش تقول لها سمحي في 15 dernières années تاع les efforts تاعك باش تتزوجي وتقعدي في الدار avec un uptime de 10%. Donc بنادم اللي يكون يحوس يدير mariage arrangé، en général c'est pas ال diplôme اللي غبناه تاع المراة، mais اللي غبناه c'est le fait لا هاد المراة راها هي في la carrière تاعها alors que هو راه خاصة يدير الدراري، راك فاهم؟ ال mariage arrangé، كي تجي تشوف les statistiques، ال mariage arrangé statistiquement، مانيش نقول لك les statistiques ما يحسبوش le bonheur، ما يحسبوش السعد. Les statistiques يحسبوا est-ce que ال mariage يكمل ب divorce ولا لا، c'est la seule chose اللي تنجم تحسبها. لو كان تجي تشوف les mariages تاع العشق ولا تجي تشوف les mariages arrangés. ما كانش فرق كبير في les statistiques، ما كانش mariage يجي solide على الاخر. Donc c'est بصح le mariage اللي يجي arrangé عندها des critères، عندها des critères. Le critère تاعه c'est que الناس اللي يجيبوهم، يجيبوا مراة وراجل، يجيبوا مراة وراجل يكون عندهم مشروع يكون compatible. دروك ما يجموش يجيبوا راجل خاصها مراة تاع دار ويجيبوا مراة اللي عندها une carrière راها تجر فيها ça fait 10 ans، وديك la carrière elle est importante pour elle. هذه هي. Donc je pense ça peut bloquer في مجتمع كيما تاع الجزائر. Ça c'est pas une critique, ça peut bloquer des femmes اللي خاصهم يتزوجوا. Cependant هاد النساء ينجموا يتلاقاو مع راجل اللي تاني هو ما خصهاش دراري ولا خصها واحد ولا c'est pas quelque chose اللي فايته في راسها كاع ولا حاجة كيما هكا. ما نظنش زعما حاجة ممنوعه. زيد حاجة اخرى تانيك، c'est que الناس باش ينجموا يجتمعوا ويعيشوا في رحبه اللي يكون عندهم les mêmes valeurs نقولوا حنايا. ما نظنش الدبلوم داخل في هاد les valeurs، غير باش نجيو متفاهمين مليح. ما تنجمش تكذب. نقولوا تخيل راجل، هاد الراجل تجي تشوف l'historique تاعه، بالك je sais pas، بالك قرا الابتدائي تاع السنة الرابعة ولا الخامسه، بزاف كيما هكا عندنا حنا، ولا des fois كاع ما دخلش ولا كاع ما راحش. و en face تبغي تزوجها مع une femme bac plus 8 وقول لي ما غاديش تجي غاية، لاخاطرش هاد الناس ما غاديش يتفاهموا، ما عندهمش les mêmes choses، ما عندهمش les mêmes choses في لسانهم. ماشي على خاطر الدبلوم، بصح على خاطر ما عاشوش كيف كيف، ما عاشوش كيف كيف. وكي تكون le vécu تاعهم مختلف بزاف، les chances باش هاد الناس يتفاهموا وكل شيء sont vraiment faibles، راك فاهم؟ ما تنجمش. نعطيك un exemple ساهل. تخيل واحد حبس قرايه في السنة الثالثه، donc تقريبا même اسمها ما عرفش يكتبها نقولوا حنايا، et puis الوقت تاعه فوته، نقولوا فوت les 20 prochaines les 20 années بعد هذيك ما خرج، فوتهم هو يعس في خواتاته، شكون دخلت شكون خرجت، هو قاعد داير عليهم كل داير عليهم garde champêtre تماك وقاعد يحسب انت وين كنتي، انت وين رحتي، هذا شكون عيط، هالبريه تاع من حلي هذه، فاهم؟ داير بوليسي كيما هكا، داير بوليسي في الدار، زعما حياتها راحت في هذه. بعد خواتاتها à la longue يزوجوا يروحوا يخلوه يبقى تما. Donc تخيلوا هذا يبغي يزوج مع وحده اللي موالفه عندها une vie نقولوا normale par rapport لل standard تاع بزاف الناس، بالك ماشي normale ال standard تاع واحد اخرين. تروح تخدم، تروح تقرا، تروح عندها des collègues تهضر معاهم وكل شيء. هو يقول لها لا، هو دخل فيها ديك العقلية تاع اختها، راك فاهم؟ وين كنتي، وين رحتي، et cetera. C'est pas possible, c'est incompatible, c'est complètement incompatible، راك فاهم؟ ما تنجمش. Le problème راني جايك فيها، هذه c'est statistique، هذه ماشي انا نقول فيها، هذه c'est les chiffres اللي يقولوها، c'est que plus بنادم نقولوا plus مراة ولا راجل، c'est pas important، plus مراة غادي تقرا وتطلع في ال niveau تاعها، moins elle aura de partenaires compatibles معاها، فهمتني العفسه؟ C'est que تطلع تطلع تطلع، puis plus تطلع moins y a de monde، parce qu'en général كي تكون تحت كاع في اي même في sport، تبغي تلعب التنس مثلا، تبغي تلعب التنس، تدخل نهار الاول في club، تخلص كارطه، دير تصويره، راك تلعب التنس، راك كيما ملايين تاع الناس في العالم يلعبوا التنس. بصح نهار تربح un tournoi international، راكم بالك 50 واحد في هذاك ال niveau في العالم، راك فاهم العفسه؟ Ça signifie plus تطلع في ال niveau، plus باش تصيب واحد تتريني معاه ولا واحد تلعب معاه devient difficile. ما تنجمش تقدر بواحد جاب الكارطه تاع البارح تقول روح اروح معايا باين تريني شويه، c'est pas possible. Donc تقريبا كيما هكا في كل شيء. Donc statistiquement نتفهم بلا مشكل بلي مراة اللي قرات بزاف تنجم يكون عندها مشاكل باش تصيب، تنجم عندها مشاكل باش تصيب un homme اللي au même niveau qu'elle وعندها la même vision. Donc c'est قضية تاع مستوى، c'est pas قضية تاع parce que هذيك المراة الى لا كاينه، نقولها لك دروك، الى عندك كش مراة صاحبتك ولا راه عندها bac plus 10 وراها باغيت وما صابتش راجل راه باغي تستبيد، نجم انا غدوه تليفوني وهران نرسلها خطابه، شوف كش واحد ولا كيما هكا راه بيدير راه يستبيد ثاني هو، نرسلها لها، c'est pas un problème. بصح. غادي تقول لي لا، غادي تقول لي c'est pas possible، وانا عارفه هذاك جبت لك شي واحد قاعد في الدوار وين قاعد جبتها رسلتها ليا، فاهم؟ Parce que هذيك المراة عندها probablement des critères d'entrée، c'est normal، je la comprends. Donc هذوك les critères d'entrée غادي يقلعوا من les possibilités، غادي يقلعوا بزاف تاع الناس، c'est normal. وانا ملي نشوف الناس النساء يقراو، نقول لك الصح، انا نشوف الناس النساء يقراو عندي des aiguilles في راسي كيما هكا، parce que اللي تقرا parce que vraiment خصها une carrière، وكاين اللي تقرا parce que راه تجي في الوقت اللي تصيب راجل. Et en général ça dépend، نسقسيهم شي يقراو. الا قالت لي حاجة compliquée، نقول تقول لي مثلا نقرا médecine ولا chirurgie dentaire ولا حاجة كيما هكا، ولا l'aiguille تاعي تروح généralement vers carrière، تعطيني في مراة elle est orientée vers la carrière تاعها. لا جبدت لي حاجة genre lettres ولا حاجة كيما هكا، ولا l'aiguille تروح vers خصها راجل، tu comprends؟ C'est كيما هكا الدنيا عندنا دايرة كيما هكا. Donc voilà، اش باغي نقول زعما، خلاصه القول باغي نقول بلي هاد الظاهرة اللي لاحظتها اللي كاينه، je pense بلي ظاهره كاينه في الجزائر، بصح عندهم كاينه un peu partout، même هنا عندنا. Et ما نظنش فيها discrimination ولا، c'est juste une question de compatibilité. Plus تكون انسان قاري وعايش وشايف الدنيا وكل شيء، plus c'est difficile باش تصيب un partenaire يكون بال niveau تاعك ويكون compatible معاك باش تعيش معاه. هذا ما كان. Bon العرب، تهلاو في رواحكم ياك، et puis ما على باليش كنت باغي نقول، تهلاو في رواحكم وصاي.